يلا روح. يا الله، السلام عليكم اخوان. الولد اللي يصعدون اثنين ببراكم او واحد بوحده، دراجه بالطسات تطلع مثل خرطه غر غر، تجي لي هذا التغسيل. تعال سعودي، هذا التغسيل ترخي لي اياه كلش الاخير. يعني اريد الواير، هاي حركته. طيب هذا الواير ريان هيك. الخرطه سببها هاي متقدمه عندكم لي قدام، هذه العتله متقدمه لي قدام، تعشق بالكلتش الخلفي، فانت ترخي لها هذا الواير تروح عندك الخرطه بالضبط. هاي مكانها هنا يصير، وين الهندر هذا مكانها هنا يا ولد. تحياتي.